ما كنتش ناوي اعمل فيديو تاني النهارده، بس في كومنت انا بقرا الكومنتات كويس جدا وببقى عايز ارد عليها، بس عشان ارد على كومنت لازم ارد على بقيه الكومنتات. ف يعني عشان ارد على كل الكومنتات ده وقت كبير جدا، فمعلش انا اسف لكم جدا، بس والله العظيم بقرا الكومنتات وبعمل اللي انتوا بتقولوه في الكومنتات. ففي كومنت بيقول لي يا وليد انت بتتكلم الماني ولا لسه ما اتكلمتش الماني، وهو بيقول لي كمان ان هو جاي المانيا وعايز يعرف يعني لازم يتعلم اللغة اساسي ولا عادي. بص، هو انا جاي هنا معايا انجليش تمام، بس انت لو هتيجي المانيا لازم اجباري يبقى معاك الماني، لان هنا هما بيتكلموا كلهم الماني. حتى لما بيبقى في حد بيتكلم انجليش وانت بتساله سؤال بالانجليش بيتعمد انه يرد عليك الماني. هنا هما بيعتزوا بنفسهم قوي وبيعتزوا بلغتهم جدا. طبعا انت عارف في بعض العنصريه، فلازم يكون معاك الماني. لو انت ناوي تيجي المانيا لازم يكون معاك الماني. بالنسبه لاي دوله اوروبيه تاني ممكن ان انت تتكلم فيها انجليش، يعني لو انا كنت رحت هولندا كنت ممكن ان انا اعرف اتعامل هناك بالانجليش وكده، بس في المانيا لا مفر، لازم ألماني. ده السؤال بتاعك يا نجم. في حد تاني سألني سؤال، قال لي انت ليه ما سافرتش على هولندا وسافرت على ألمانيا؟ هي إجابة السؤال ده في الفيديو اللي نزل النهاردة الصبح. وهقول لكم إجابة مختصرة تاني. كان قابلت صعوبة في الإجراءات جامدة جدا، لدرجة إن خلتني إن أنا زهقت إن أنا أكمل في الإجراءات أساسا، فاتجهت لألمانيا. شكرا جدا ليكم، وإن شاء الله بإذن الله كل يوم ممكن أعمل فيديو كده أرد فيه على الكومنتات. اسألوا كل اللي انتوا عايزينه وعناية الاتنين ليكم. حبايب قلبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.